البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله وانتم بالف صحه وعافيه. واليوم ان شاء الله غادي نقدموا لكم هذا الوصفه ان شاء الله، راه باينه من المقادير ديالها شناهي. ان شاء الله راه غادي نديروا لكم شلاضه المغربيه العاديه اللي كيعرفها كل واحد. حبيت نشاركها معكم ان شاء الله. المهم راه عندنا هنايا حتى حطينا كل شيء، عاد فكرت قلت لنا نشاركها معكم. انا عندي هنايا الروز، راني درت واحد الكميه ديال الروز، درت فيه شويه ديال الخيزو مقطع، جزر مقطع، شويه ديال الذره، وجوج حبات ديال البيض محكوكين، وجوج معالق كبار ديال مايونيز، وخلطتهم مع بعض. وهنايا راه عندي واحد شويه ديال اللوبيا الخضراء، وعندي خيزو، جزر مقطع مسلوق، وعندي هنايا واحد شويه ديال الخيار اخضر، وعندي هنايا بطاطا مسلوقه مقطعه مربعات صغار، وعندي هنايا باربه مقطعه حتى هي مربعات صغار، وعندي هاد الخل، عندي هنايا مايونيز باش غادي ندير بها البطاطا ديالنا، وعندي هنايا شويه ديال المعدنوس مقطع حتى هو، درنا له شويه الزيت النباتيه، ودرنا له شويه ديال الابزار وشويه ديال الملحه وشويه ديال الخل، وهنايا البيض مسلوق وهاد الذره. المهم هادو هما المقادير اللي غنديروا لهاد الشلاضه ديالنا ان شاء الله. المهم بسم الله غادي نبداو ان شاء الله، تشوفوا معنا الطريقه كيفاش غادي نزوقوها، وخليكم معايا. اول حاجه البنات غادي ناخذوا هذا القالب، غادي نديروا فيه الروز ديالنا، نعمروه. هذا القالب غادي نحاول نقلبوه هنايا. نورمالمون راه كيدار الخص، انا ما جبتش الخص، غنديروها غير هكا. اللي بغى يدير يفرش الخص يفرش الخص. هانتوما البنات شاركتكم معايا شليضه ديالنا د الروز. غنديروا بطاطا ديالنا هنايا، غنديروا لها المايونيز، غناخذوا هذا الخيار غادي نديروا له شويه ديال الربيع مع الزيت والخل والملحه والابزار. اللي بغات تعوض الخل الابيض تعوضوا بالحامض، كيجي زوين حتى هو. الحامض انا عاد كنفضلو احسن من الخل. وكاين اللي كيبغي الخيار يبقى غير هكاك، ما يدير له حتى حاجه باش ما يلوى ما والو. كيعطيه واحد النسمه زوينه. غنخوي هاد الخيزو هنا، ندير حتى الباربه. هانتوما خلطنا كلشي.
غادي نبداو نقادو هذا الشيء. انا راه غادي غسلت يدي، غادي نصايب غير بيدي. ندير الشكل بحال الفرفاره. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. راه عندي اللوبيا درت لها المايونيز، كتجي اللوبيا كتجي مع المايونيز وكتجي مع الزيتون، كتجي زوينه. معليش صراحه الخضره فاش كنديروها هكا مع الشلاظه كتجي ما شاء الله، كتجي زوينه، ومنها كنستافدوا من الفيتامينات ديالها، كنوعوا شويه. نكملوا معكم الشلاظه ديالنا. نسيت نذكر لكم شنو نضيفوا مع الشلاظه. نديروا معهم البريوات ديال الحوت كاضافه.
نتمنى تعجبكم ان شاء الله. وما تنساوش كما العاده ما تبخلوش علينا بلي لايك والبارطاج زيدوا شجعونا. واللي مازال جديده تنقولها مرحبا بك، اشتركي معنا وفعل الجرس باش يوصلك كل جديد ان شاء الله. هانتوما البنات الشليضه ديالنا تقريبا جاهزه. وها هي الشليضه ديالنا. بقاو لنا البريوات تنقليوهم ونزيدوهم عليها، ونتمنى تعجبكم ان شاء الله بالصحه والراحه. هانتوما البنات غادي نديرو هاد البريوات ديال الحوت ديالنا، نستفوهم مع شليضه. كنستمروا بحال هكا. هاهي الشليضه ديالنا كامله. نتمنى تعجبكم بالصحه والراحه ان شاء الله. ما تنساوناش الى عجباتكم بالبارطاج ولي لايك، من جديد تشاركوا معنا وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد ان شاء الله. هالي بالصحه والراحه البنات.